استاذ عبد الحميد السماك، جارنا من البلد وزي اخويا كبير. عوض يا عوض. ايوه يا ست هاني. بسرعه حضر الغدا على السفره عشان نازله حالا لان عندي مشاوير. حاضر يا هاني. تاني يا ماما. يا ماما عاوزين نقعد مع بعض، المشروع جاهز وعلى التنفيذ وعاوزك معايا. لما ارجع عشان الحق اغير هدومي قبل ما يحضر الغدا. انا طول اليوم باللبس ده. نسيت، باباك عامل ايه يا جورج؟ بابا الحمد لله كويس. ابقى سلمنا عليه يا جورج. يا طنط انا كنت عاوز اقول لحضرتك عمته يا عمته. تعالى سيبك منك يا ابني، ده اللي هو انا اللي عايش معاهم هنا في البيت، مش عارف اتكلم معاك كلمتين على بعض، خصوصا بعد ما فتحت المصنع الجديد باماكن الخراطه. لفيت عليها امبارح عند كل قرايبها ولا ليها اثر. بقى انجيل بنت اخويا تطلع الطلعه دي؟ يا خبر ابيض، تطلع صاحبه فريده بنت برع فكر. يا دي الحظ. حظ؟ دلوقتي بتقولي حظ؟ مش انت اللي طيرتيها زمان؟ ما كنتش اعرف ان الكنز ده كله وراها. بنك برعي في حاله. بابا كان عنده بعد النظر لما كان بيحاول يضغط عليها عشان يتجوزها، خصوصا بعد اخر مره لما جت زارتنا. المهم دلوقتي هترجعها ازاي؟ ما تخافش على ابنك يا رؤوف بيه، ده انا يوسف بتاع المعجزات. وهي الطول بس يوسف يشاور لها بس. ما تغريش قوي في ابنك كده بس. لازم تعمل كل جهدك. مستقبلنا الاقتصادي ومشاريعنا كلها متعلقه في موافقه فريده، ومفتاح فريده في ايد انجيل. فاهم؟ دونت وري خالص. انا حاسس ان انا هلاقيها النهارده، بس سيبوني انا اشرب الشاي عشان اعرف اسقسق بمزاج. ابنك متهور وممكن يعمل اي حاجه تبوظ الترتيب اللي احنا مرتبينه بسرعه الحقيقي. طب والاجتماع اللي مع الوفد الاجنبي؟ مش مهم تحضريه، انا هبلغهم باللي اتفقنا عليه. بس بقول لك ايه يا رؤوف، انا عايزاك تاخدهم كده على الهادي، مش عايزين نخسرهم. يا ست اتحركي، انت هتعلميني شغلي. جرى ايه يا رؤوف؟ انت هتخرف ولا ايه؟ ما بخرفش يا ستي، انت استاذه ورئيسة قسم البيزنس في جمهورية مصر العربية. يلا ارجوك اتحركي، لم الموضوع، رجعي البنت. حاضر يا رؤوف حاضر. باي. وبيطلبيني على الموبايل. فريدة موجودة؟ ده نعمات في المطبخ يا فندم. تأمروا اي حاجه؟ حضروا غدا للمدام. حاضر يا فندم. خير يا سي يوسف، مالك منزلني كده على ملا وشي؟ عايزك معايا في مشوار مهم. استنى ما تمشيش بالعربيه، مش اما اعرف ايه الموضوع الاول اذا كان يستاهل ولا لا عشان اسيب شغلي واجي معاك، ولا يطلع هايفه من هيافاتك اللي دايما مصدر لي فيها وخلاص. انجيل بنت خالي. مالها انجيل؟ احنا مش كنا خلصنا خلاص من الموضوع ده من زمان وفضيناه؟ يا ماما يا حبيبتي، ممكن لو سمحت تركزي معايا مره؟ حاضر هركز. اتفضل يا سيدي قول، عايز تقول ايه؟ على فكره بسرعه، انا سايبه شغلي دلوقتي مهم جدا مع العملاء، وممكن ابوك يعقل الدنيا زي عادته. انجيل سايبه البلد بقالها يومين وموجوده هنا في مصر دلوقتي. طنط ماريا وجورج قلبين عليها الدنيا في كل حته، انا اعترت فيها، ولما جيت اتكلم معاها فرجت عليا الناس كلها وفضحتني في الشارع. مشيت وراها اتبعتها لقيتها راحت باتت عند صاحبتها اللي اسمها سعاد. رحت لسعاد النهارده قالت لي لا دي راحت عند فريده. كلمتك عشان نشوف ايه الموضوع ونروح نكلمها. انا مالي ومال العك ده كله؟ ما تطفش ولا تموت ولا تغور في 60 ده. وبعدين تعالى هنا، انت سايب حالك ومحتلك وماشي رايح جاي وراها ليه كده؟ انت ما سالتنيش تبقى مين صاحبتها دي اللي قاعده عندها لغايه دلوقتي؟ هتكون مين يعني؟ ملكة انجلترا يا فالح؟ لا، ملكه فريده، ملكه مصر يا ماما. ده باب السعد والهنا اللي هيتفتح لنا، والسمكه المربربه الملظلظه اللي هيبقى الطعم بتاعها انجل، وهتخلي حياتنا اخر جنزاء. ايه جنزاء والالفاظ السوقيه اللي انت بتقولها دي؟ ما تخليك دغري بقى وتقول لي في ايه؟ يا ماما دي تبقى صاحبه انجيل الانتيم، صديقه عمرها وطفولتها. واحنا مالنا؟ لا مالنا قوي، لان مالنا ومالها هيبقوا نسايب يا ماما. وبعدين دي تبقى المليارديره فريده برعي فكار. بنت برعي فكار؟ بالظبط، صاحب البنك اللي احنا مقدمين فيه على قرض للمصنع الجديد. ابن امك صحيح يا يوسف. هسوق يا ماما؟ لا يا حبيبي ده انا اللي هسوق. حلاوتك. تسلم ايدك. طب اعمل ايه انا دلوقتي؟ ما تعرفيش حضرتك انا ارتحت قد ايه لما عرفت انها جت هنا، وقلبي ارتاح قوي وهديت. حتى قلت ليوسف انا لا يمكن انام ويرتاح لي بال الا لما اطمن على انجيل. اهلا وسهلا. جوده جوده، امك يا فندم. تشربوا ايه؟ انا لا يمكن تجيلي نفسي انزل حاجه في معدتي
الا لما اطمن على انجيل. طبعا، اتفضل انت. هي انجيل الحمد لله كويسه، بس طلعت ترتاح شويه. يا حبيبتي يا بنتي، زمان مامتها عامله ايه دلوقتي؟ تلاقيها ميري حبيبه قلبي هتموت عليها من القلق. طب ممكن حضرتك تطلبيها تطمنيها؟ انت ما طلبتش من خالك يا يوسف؟ اطلبيها حضرتك تطمني بنفسك، مفيش مشكله. فعلا. هي نمرة مرات خالك كام يا يوسف؟ هو حضرتك مش حافظه نمره اخوكي؟ للاسف دماغي مشغوله قوي، حتى نمرة بيتنا صدقيني مش حافظاها. كان الله في العون، انا حافظاها. انتوا منورينا. ميرسي. بيرن. الو. ايوه يا ميري، ازيك يا حبيبتي؟ انا هدى. مش عارفاني؟ اخصى عليكي. ايه انت لسه ودانك وجعاكي ولا ايه؟ لا ده انا ابعتلك نقط كويسه قوي من المصنع من عندنا. لا اطمني خالص. لا لا لا، انجيل كويسه قوي. اخصى عليكي، وانا اقدر اسيبها برضو؟ لا طبعا. اهي فريده هانم معاكي. اهلا يا حبيبتي، ازيك؟ بصي انجيل كويسه جدا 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 ومفيش اي مشكله، وانا عاوزاكي بس تبقي مطمنه هي طلعت ترتاح شويه. اطمني وطمني جورج وعبد الحميد. خلوا بالكم من نفسكم. طيب مع السلامه. أنستوا وشرفتوا. هي انجيل هتصحى امتى؟ هتصحى بكره ان شاء الله. طيب نستأذن احنا، بس انا كنت عايز استأذن حضرتك في حاجة. ممكن ابقى اجي اسأل على انجيلا عشان انا كنت عايز اكلمها في موضوع كده. لا انا شايفه ان انتوا ما تتعبوش نفسكم، اي حاجه عايزين تقولوها لها بلغوها لي وانا هقول لها. لا الحقيقة بس انا كنت عايز اطمن عليها، بس اشوف اخبارها ايه، ويعني كنت عايز اشكرها انها عرفتنا بحضرتك. وان شاء الله يعيدك ان الزياره الجايه هعمل لك زياره ليك انت مخصوص. طيب بما انكم نويتوا تكرروا الزياره تاني، فانا في كلمتين عاوزه اقولهم لكم. ايه رايك؟ اموري سعادتك. يا فريده هانم، انا ماليش ذنب في اللي حصل ده، هي اللي هشجع. انت ظهرت في حياتها ليه؟ انت عاوز منها ايه؟ فريده هانم، واضح ان انت واخده فكره عني وحشه جدا. صدقني انا خايف على انجيل زي ما انت خايف عليها تمام. وبعدين انا استحاله يكون قصدي ان انا اذيها، بالعكس ده غير انها كانت تجربه جميله، يمكن احلى شيء حصل في حياتي. انجيل دي بنت خالي، يعني مني. منك ازاي؟ انت اخر مره كلمت خالك فيها امتى؟ اخر مره كلمتي اخوكي امتى؟ رحت زرت الراجل لما كان مرمي في المستشفى؟ منك ازاي؟ انا هقول لحضرتك. اسمع، انا اخلص ضميري قدام ربنا وهقول لك معلومه لا يكون ما عندكش فكره. انجيل دي حته مني، اللي يأذيها يبقى بيأذيني، اياك تأذيني. دي ظروف، انا كان لازم اسافر لاخويا في امريكا عشان الهجره، وبعدين لما رجعت عرفت انها اتجوزت، وبعدين الدين والتقاليد بتقول بدل الخلاصه عشان نحسم الموضوع ده نهائي، انا مش عاوز اي حد يعرف عن اللي حصل في الكازينو، مفهوم؟ حاضر، اللي تمر بيه انا هنفذه، بس حضرتك ترضي عني، اقصد يعني ترضي عننا، لان في الحقيقه انا ما يهمنيش اكتر من ان انجيل بس تخرج من الازمه اللي هي فيها دي على خير. وربنا اللي يعلم ان اللي يهمني في الموضوع ده كله رضاكي انت. هنشوف. هي دي السلمه الوحيده اللي هتوصلنا للمطلوب. جاهز والله. دلوقتي عايزه انجيل ترجع زي الخاتم في صباعي؟ دي انت ما كنتيش قلتي اسمها اساسا. انا داخله اعمل ماسك. رؤوف يا رؤوف. ايوه افندم. نعم. خش انت خد حمامك السخن عشان تقدر تصحى بدري، اوكي يا رؤوف؟ اوكي. تصبح على خير. مع السلامه. اقول لك ايه؟ مش يا اخي. بتتسرق مني يا رؤوف. اخصى عليك يا اخي، ده الملف الصعب. طب اقولها لها ازاي دي بقى؟ قول لي بيحصل لك اتشوك. اتشوك يعني صدمه، ونام بقى بدل ما اخليها اكسيدنت يعني حادثه، ومن فضلك بقى نام واستريح عشان اعرف افكر في خطه الفتره اللي جايه. تصبح على خير. الوليه ضربت.